كوراتات تسجنن سلامات مستر زيل هزانات زحش عرمي انجليزيان حسابن كهلو علمهم تمرتا فيديوهات حقست مصحفتي بمدلاو لعل صعرنا غور يركو سلازي ازنا كل كباصح يوتيوب شانلنا سبسكرايب لايك شير بمغبار مستر زيل صحفو مصحفتي زيل سبوكن انجلش فوليوم 1 ካብ ከይ ጀሚሮም ዘለዉ ህፃናት ዝርብ ዝኽእላ መጽሓፍ ዚል ስፖከን እንግሊሽ ቮሊዩም 2 ካብ 50 ላዕሊ ዘለዉ ህፃናት ዝርብ ዝኽእላ መጽሓፍ ዚል እንግሊሽ ናይ ድምፀት ሳይንስ ወይ ፎኖሎጂ መሰረት ገይራ ዝተዳለወት ሳይንሳዊ ሜላ ኣናባ ዝኽእሉላ መጽሓፍ ዚል ግራመር ዚል ሳይንስ ብምዕዳግ ናብ ወለዶ ክባፃሕ እጃሞም የብርክቱ ኦኬ ለማዓንቲ ሓዳሽ ፍልይ ዝበለት ነገር ሒዝና መፂና كمي غير كايو قطري بقليلو من ربح زكال بتشعتين هري so multiplying a number by 9 so نحنا كمي تمايرنا استنرايو نابنت 4 كراح بتشعتس كمينا نقولو مجمرة 10 حنصات نصحف 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 حنصات نصحفه እሺ اذا مستشعته ترواح زلا قطر منيا 4 دو كاو زرابعيت حنصات كيدسي ملكت غيرلا زرابعيت حنصات كيدس زيغزاغ ملكت دا غيرلا كاو تاي دي غيره نسام قصادي حدغا كازا ملكت زغور كلا مسمر نصغام كندي نيوان حنصات 1 2 3 سلسته دنيواني كازا ملكت زغور كلا حنصات اندحيت كندي لا 6 سلازي نا 4 times 9 مالت 36 يا مالت بقليل ها تايزتا يقرب له استريو مستشعته زراح زلا قطر منيا 4 يا ستاني مجمرا زغبر انت يا 10 حنصات مدرداريا كاو تاي زغبر قصيله مستشعته تراح زلا قطر منيا 4 دحر كيناس زرابعي تخيده تاي غبرلا ملكت يغبرلا بدحريو كافتا ملكت نصغام زغنيو يصحفو كافتا ملكت ني يمان زغنيو يصحفو سلازي ዛ ምልክት ኣብ ዛራብዒት ስለ ዝኾነት because 4 ስለ ዝኾነት ምስትሻዕተ ተራባሕ 3 ገይረ በዚያ እዚያ 6 ገይረ 4 ክራባሕ ብትሻዕተ ማለት 36 እዩ ዝገራም ዶ ከመይና ተማሂርና ኢሕና 7 times 9 እስትንረአዮ ሕዚ እንታይ ንገብር 10 ሕንፃፅ ንድርድር እዮ 10 ሕንፃፅ ደርዲረ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بدحري مستشعته تراح زلا منيا شوعته كاوتا شوعته خينتا غيريا ملكت غير لارو كافتا حنصاص نصاغام زلو خنديم بقى عاد 10 ام زخونو نقصرو 1 2 3 4 5 6 صحيفه كافتا حنصاص نيمان زلو خنديم 1 2 3 3 خوينم له سو زي عاد 10 زي عاد حدا زلو زغنيو قطريو مالتي شوعته مستشعته ترا سلازي شوعته كراح بتشعته سان سلسته تايم تيبل مشم دادي نادمر كمو علي تتمهرنايو استمزير راخومو 3 times 9 بقى 10 حنصاص 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 كاوتا 5 تراح من 3 سوتا سالسي تخيده تاغيريا ملكت غيريا كاوتا غيره قدمي ذا حنصاص كنديلو 1 2 2 تصحيف دحرت حنصاص كنديلو 1 2 3 4 5 6 7 ስለዚህ 3 times 9 ማለት 27 ኮይና ማለት 6 times 9 حزون 10 حنصاص نقبر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 كاوخه مستشعته تراح زلا منيا 6 ستاشا شي تخيل هاغيريا حنصاص زيغزاغ غيرلا بدحريو قدم ذا حنصاص كنديلني 1 2 3 4 5 5 صحيفه دحر زي كنديلني 1 2 3 4 صحيفه so 6 times 9 54 سلازي شدشتك راح بتشعته مالت 54 تخون ايش شو من راح بتشعتها حزون 10 حنصاص نقبل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 متشعته زراح زلا منيا شمونته كاو شمونته تايغبر زيكزاغ يغبر كاو كافتا زيكزاغ زغور كلا مسمر ناوزي نصغام وي قدمي ازلوا خندايين نقصرن 1 2 3 4 5 6 7
ስለዚህ 7 ተጽሒፈ بدحريا خندي اللواني حدا كلته سوزي أسع عن كلته تخون مالتي شو ما أنت كراح بتشعته مالت ساعة عن كلته تخون تشعتك راح بتشعتها هزون عسرت حين تازم قبل حدا كلته 3 4 5 6 7 شو ما أنت تشعت عسرت سو زي مستشعته راح زلا تشعته سو أنت تشعته زجاج غير سو كل ما خندي مسمارات اللواني حدا كلته 3 4 5 6 7 شو ما أنت شو ما أنت عدا عسرت زحفة زغريت مني عدا حدا زي تخون هتخميلا واي حساب مستر زيل كاميلو حساب كامير يخم بمستر زيل بتاعم جرام ده سلازم مستم هرنايو مستزمت أنا اللي رأيه الزمن قدي نهت أنات بتاعمي بقللو حساب كفتو زجبري لي عمل سوسخاتكم وانت أمين كملو هت أنات كبزحهم زخالنا يو نقبر سلازم لو ما عندي بتشعته كم يجركها بقليله تراوح رئينا لنا صوتنا ما جمرنا أنت يا مستشعته تراوح زل قطري منيا نفلي كاو تاني قبل 10 حنصات لدردر كاو تا مستشعته تراوح زل قطر خيدنا ملكت نقبرنا كاو ملكت مسقبرنا لخن كافتا ملكت تقبرنا نقدميت زلو عد 10 يخونوا كافتا ملكت تقبرنا ندحريت زلو عد حدا يخونوا مالتي سو زخونه يخون تقطري بعد حدا هاز كمي غيرنا مس تشعتن الرابح زبل زي ارينا لنا سلازي اي هوب تفتوي مسلني حصانات وني فتوي ملي امن ازي كعنا كل كباص حصانات كتقاملو زحش عقم كما عمللو يوتيوب شانلنا مستر زيل ايدي سبسكرايب لايك شير بمغبار مستر زيل صحفو مصحفتي بمعداق اول كباصح اجاونا نبركت ازاو نوقع زلنا تصحيفي بحساب تصحيفهم بسوفت كوبي كف زولو معت مصحفتي منهم سو تحتيمهم زي مصحفت زيهم تشيطهم تم زي تحتهم مصحفتي تحتيمهم اول كباصحو اجاونا نبركت